السلام عليكم. قول لنا العقاد السلام عليكم. العقاد السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. خويا نسولك واحد السؤال الله يرحم لك الوالدين. نعم سيدي شوف مرحبا. اش كتمنى في حياتك؟ وكنتمنى وان شاء الله حياتنا باطلة. شي حجة بارك الله عليك. شي حجة زيد في المدينة المنورة ونشوفوا. زيد واخا انت ولد اسي. شتران بغيتي التران. انا حسبت دوك لاكابين ديال شحال داير التران ديما يكون ما نحسبوش بالظلم ولا نحسبوا لاكابين واحد جوج ثلاثة. صافي هادشي اللي كتمنى في حياتك. هادشي اللي تمنينا في حياتي. علاش كتحك راسك بزاف؟ يطيحوا الافكار. الافكار السر فقاره وجا السر فقاره. السلام عليكم المساكين. نعاون المساكين ونعاون هاد اليتيم هذا. ها هو كيقطع في القلب. شد عليه تا هو كيقطع في القلب. غنعاونو تا هو. الدريري معوق. غنشري ليه شي تران. قال لك بغا تران. مسكين معوق. معوق. الله يشفي لي يدير معاك جميل. كبور كنتمنى تكون يعني عندك فلوس اخر كنتمنى تكون عندي فلوس. ايوا انت انا كنتمنى تكون عندي فلوس نبني المسجد الاول وبير. شي ناس ما عندهمش المال العروبيه نلبس لهم بير وفرتو الناس. اشتري لها عقل الله يرحمك. يمشي الحج اشتري لها عقل الله يحفظك. ونشري معايا عقل نجيبو من تما من الحج بصح نجيبو شي عربي حر نجيبو لهاد الناس شي ديال دور تشوف فيه راه كيقطع في القلب. نجيبو لهاد هذا هو فتح 4 البيار. فتح 4 البيار هذا ولا نجيب ليه فتح 4 سولوا بعدا شحال من بير كتمنى في حياتك. واش انت بحار انت الاخ؟ انت بحار؟ لا خويا لا ماشي بحر. لا الله يجزيك بخير خويا الله يحفظني من البحر. شنو هي بحر؟ انت بحري الله يحفظنا الله يحفظنا ودي من شي بحر. اش بغينا شي بحر انت بحري. شنو البحر شنو اش كدير انت دابا انت؟ اش المهنه ديالك؟ المهنه ديالك المهنه ديالك شنو؟ ديالي انا بيشور. بيشور فرخ كرانيوس. هذا مسكين بالتالي انت خصهم يتعاونوا معاك. الله يجيب لي يتعاون معاك باش يردوا لك العقليه ديالك. واش انت كتطلع حوايجك اللي كتبقى الحوايج ديالك حوست كافان ندير ديال الماء. لا انا كنبغي نعاون. انا كنطلب من الخوت يتعاون مع هذا الانسان مسكين راه مولا وليدات ما عندوش اللي جاب له شويه العقليه. هذا غيشري ليه عقل. هذا السيد هذا راه غيتبرع عليه بعقل. قول امين قول امين دعي معاه دعي معاه دعي معاه. يا عطيه دعي معاه عطيه امين انا وياه دعي معاه عقل هذا دعي معاه راه غيشري من لك عقل. وجيب واحد خليه السكور اللي هو يحطو يشوف. بخير ولا خير؟ انت اللي كتجيب سكور ربما مالك ما بغيتش عقل. بغيتو انت تبيع بزاف. دعي معاه دعي معاه دعي معاه يشري لك عقل. الناس عقول هذا الشارع رانيت راه دعي معاه والله يا ربي والله يعطيك شي عقل. امين يا ربي دابا راه غيعطيك عقل صح. ما بغيتش نجيب لك عقل والله مرت صاحبي نجيب لي عقل. امين جيبو. احنا سولناك احسن لاعب. قول الكاميرا ايش تعال ما عليناش بيه دابا. ما جاي خليك قول دوي احسن لاعب عندك. جات مزيان هذه جات مزيان. احسن لاعب كبو. انت احسن لاعب هو بيسي. بيسي شو بيسي؟ ميسي انت شد عليك تمام. احسن لاعب عندك. احسن لاعب عندي هو قريش. شكون قريش؟ هو كان كيلعب في اوسيس. كان كيلعب في اتحاد ما كانش في الاتحاد. كيفاش تفكرتي تجي عندنا هنا للدار البيضاء؟ شحال تكثير به؟ كان الكار جنبي. كيفاش تفكرتي؟ فكرت كافكار ويحط لي الجدار حط لي الكازا. علاش ما يديرش هيدي اللي خدمك فيها اسمي. لا. الدوران. لا توحش الدوران. ويا سي كبور الله يجازيك بخير بغيت نسولك اش كتفضل؟ دوي كيفاش اش كتفضل؟ اش كتفضل اكل الشهيه ديالك؟ اكل الشهيه. الاكل المفضله. هذا ما جاوب. الاكل المفضله. جاوبوا. بدز ما دازماش بالقديد ولا خبيزه ولا ما كانش خبيزه. طب
القوطه ولا ما كانش فصل الصيف فصل الصيف. انت قول لي الاكله نقول المفضله الاكله المفضله عندك انت شيشه. الاكله المفضله عندي الشيشه والحيوان ومسقيه المفضل بالزيت عندك كيفاش؟ حيوان مفضل شوف فيه رابي شوف الكاميرا شوف الحيوان المفضل عندي هو الفكرون علاش سلحفات اعوذ بالله اعوذ بالله ديال البحر ولا ديال البر ديال البر. ديال البر. زيد انت الحيوان المفضل عندك؟ حيوان مفضل عندك الكبر والاسد السبع الشبع. حدو يكبر ويخلع وانا كراك يساعدكم طبعا. الساقه مضيعه يساعدكم طبعا. السبع. زيد زيد قول لي جاي يقول شنو نقول لك؟ تقدر الكواب انت